والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم मत पूरा करे यहाँ पर ववजदक आइला फअगना ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا तनहर साइला पे मद है मद मुत्तसिल वाजिब इसको 5 अलिफ तक खींच कर पढ़ा जाएगा वअम्मा السائل فلا तनहर وأما السائل